الزوينات ديالي، صباح النور، صباح الخير، صباح كل حاجة زوينة في الدنيا. نهار جديد، فيديو جديد، روتين جديد، معاناة وماراثون اللي حنا كاع الامهات كيضربوها وكاع الامهات كيعانيو منها. Alors شوفوا، بالنسبة لي انا كنحاول في الفيديو ديالي نبقى نشارك معكم كل شيء، يعني الزوين الخايب كل شيء، ماشي غير الحاجة المثاليه، لان اغلبية الامهات ملي كيبقاو يشوفوا les vidéos اللي هما مثاليين بزاف كيبقاو يحسوا براسهم بحال غير هما مساكن اللي كيعانيو، اولا هما الضحية، اولا هما لا. كلنا اختي حنا الامهات كنعانيو، كنضربوا تماره، كنفيقوا بكري، كوزينه، طياب، كنديروا كل شيء، يعني راه بحالك بحالنا، بحال هادي بحال هادي بحال هادي، غير هي كل واحد وكيفاش كينظم وقته وكينظم اموره. اول حاجة انايا بعدا لها ننصحكم بها، خلي الراجل يعاونك، خلي الراجل يهز معاك اختي المسؤولية، خلي الراجل يحس بيك، ما ديريش فيها راكي واعرة. ومن ضمن الاشياء اللي معاونيني ان انا ورضوان قاسمين les tâches، انا كنوجد les lunch box والفطور وال goûter، وهو يفيقهم يلبسهم يغسل لهم وجههم يدخلهم الطواليت ويهبطهم ليا ناضيين. وهادو من الحويجات اللي الحمد لله كيخليو ديك السويعه ديال الصباح كدوز على خير وبخير حتى كنصيفطوهم من l'école. وهنا كما كتشوفوا من بعد ما صيفطتهم غادي نمشي ان شاء الله نوجد الفطور ديالي، وهانتوما معايا. الزوينات ديالي هنا كما كتشوفوا بعد ما فطرت وساليت وجمعت غير الدار شوية، خرجت نقضي هكا شي غرضات وعاد نمشي للدار نوجد الغدا، بحكم واحد الغديوه تكون اليوم خفيفة ظريفة ساهله، قلت لهم نقضي غرضاتي وعاد نرجع للدار. الزوينات ديالي كما كتشوفوا كنت خديت حبيجات الغالي وغسان وواحد les capuchons حسيت بهم بحال جاوهم شي شوية حدو قدو، وهذوك les capuchons كيعجبوني انا يكونوا oversize يلبسوهم. جيت نبدل لهم les tailles حيت ملي كنخرج، حيت اغلبية كنخرج نكسيهم بلا ما تيكونوش معايا حيت تيبرزطوني، ومن بعد مرات نجيب les tailles هما هذوك ومن مرات كنزقلها، donc غادي نبدلهم اليوم ان شاء الله. الزوينات ديالي جيت المرجان هكا كنشوف البيجامات وخصني هكا شي peignoir، كاع اللي عندي طلعوا لي فراسي، كل عام خصنا peignoir جديد اختي، وهذا عجبني زويون طويول يجمع لينا اختي جنابنا، وحتى سخاخن كاين فيه ال beige ال rose هذا اللون فيه 3 couleurs هكاك، فيه حتى le gris، ها هو فيه 4 الوينات 160 درهم، زويون سخاخن رطيطب، وحتى في شكل قيستو دابا حتى في ال design زوين. حتى البيجامات عجبتني هادي زوينين، عرفتي الملمس ديالهم شحال رطيطب وسخيخنين، 199 درهم بالسريبيل ديالها. غنقلبها واش فيها اللوينات وناخذهم. بيجامات صراحة جايبينهم غزالين، وحتى البينوارات زوينين كيعجبوني انا هاد البيجامات اللي تيكونوا خفافين في الدار بحال هكا، بحال هادو ديال Partner تيكونوا زوينين confort، كيكونوا زوينين. هادي فايته كنت واخده نيت منهم، ولكن اللوينات ما كاينش le choix بزاف. اخباركم كيعجبني في الدار نلبس هاد الطويولين بحال هكا وشي peignoir من الفوق كيجيو زوينين، كيفكروني ايامات النفاس. بقينا هنا ناخذ هادو صافي. الزوينات ديالي، كما كتشوفوا من ضمن الاشياء اللي كنديرهم بعد انا كسكينه وكنشط ونفرح الا كنت هكا مقلقة ولا معصبة ولا عيانه من الروتين، وغير ال shopping اختي، نخرج غير نشري شي حاجة كتلبس وناخذ ال make-up، surtout les rouges à lèvres و les gloss، كنحماق عليهم وكنرجع سكينة الفرحانه. يا ربي رزقنا ورزق جميع المسلمين. انا عارفه كاع العيالات حنا هكا، يا ربي رزقنا جميعا من حيث لا نحتسبون. بنات، من بعد ما جيت دخلت للدار صايبت اسهل غديوه عندي، هي البايلا بفواكه البحر. كتجي زوينة بنينه سهلة مهله، كتوجد دغيا. راه حاطه لكم واحد الفيديو مفصل عليها de A à Z، هبطي غير شوية في قناتي غتلقاي واحد الفيديو ديال البايلا بطريقتي، وكنوعدكم مرة اخرى نشاركها معكم. اليوم حيت ما قدنيش الوقت، راه التصوير كيقبط لي الوقت، مرة اخرى نشاركها معكم بالتفصيل. أودعت بقلبي آيات تسكنني روضا وجنانا، تسكنني روضا وجنانا. الزوينة ديالي، كما كتشوفوا من بعد ما تغدينا وسالينا كنجمع الطويبله، ندير المعينات في la vaisselle. هنا طلعت نشرت اختي لان كانوا الحوايج تجمعوا عليا هذا ال week-end، ما كنتش نشرت ما صبنتش، وهنا شي ثلاثة الماكينات اللي هما كيتسناوني. هنا كنت دايرة لكم audio كنهضر كنشرح لكم هاد ال trempé اللي كنا درنا في السطح. من ضمن الاشياء اللي كنا بدلنا وما شاركتش معكم هو هاد الزاج اللي درنا في السطح، كيعطي واحد الشوفه اللي زوينة من على برا، يعني في ال façade كيعطي شوفه زوينة. كفكرة انكم تقدروا ديروها هكا الناس اللي يلاه كيبنيو. ان شاء الله جواب على البنات اللي باغيين l'entrée انني نشاركها معاهم، غادي نشارك معكم ال façade و l'entrée وكلشي شنو بدلنا وشنو ما بدلناش ان شاء الله، غير صبروا معايا. هنا في هذا الفيديو كنت نهضر معاكم اختي وكنقول لكم انه شوفي ماشي انتي وماشي انتي وماشي انتي اللي كتضربي تماره، وكنت زعما كنخفف عليكم. الساعة مشى ليا ال audio، ولكن انا نعاود ديك الهضرة نقولها لكم. شوفوا البنات، اي حاجة كديريها عرفي ان كاع العيالات كيديروها، ما تبقاوش تقولوا دور الضحية انا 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 انا. شوفوا هادو كيعيشين وانا كيعيشه. اول حاجة نبدا لكم عافاكم الله يسهل عليكم، بركة بركة ما تغروا بالمظاهر، بركة ما تقارنوا حياتكم بحياة الناس، بركة ما تقارني راسك بوحده اخرى او لوليداتك او راجلك او دارك او فراشك. تفرجوا، خذوا ال positive vibe، خذوا الطاقة الايجابية، خذوا الحماس، ولكن ما تبقيش اختي تدخل هاد les vidéos ديال الناس المثاليين والمشاهير وما عرفت هادي مسافرة هنا وهادي تتشري هنا وهادي كدير هنا وهادي دار لها راجلها فعلها راجلها. ما تدخليش داكشي في حياتك وما تطبقيهش على حياتك. انا كنقول لك اي فيديو تفرجتي فيه ولا كنت انا منهم دابا، خذي الطاقة الزوينة، خذي الهضرة اللي تبقى لك في ودنك واللي تعطيك ال courage تصلحي من راسك، ماشي تزيدي تكفسيها وتديري المشاكل مع راجلك وفي حياتك وتولي ما حامله لا راسك لا ولادك لا راجلك. علاش؟ بسبب les vidéos اولا les stories اولا الانستغرام كنحكر عليه بزاف. هذاك الشيء اللي كتشوفوه في الانستغرام راه الاغلبية البنات راه ماشي هو الحقيقة اولا الواقع. عافاكم ما تغروش. وكجواب كذلك على الراجل، كيفاش سكينة خليتي رضوان يعاونك؟ شوف نقول لكم انا جملة وحده، خلي الراجل يحس انك محتاجه ليه. بركة ما ديروا فيها مراة وراجل، راكي انثى، الحويجات ديال انثى انثى والراجل راجل. انا متفقه مع بزاف البنات يقولوا لي رجالاتنا ما كيبغيوش يعاونونا. انا تا رضوان في الاول ما كانش كيعاونني بزاف، ولكن كنت ديما كنحسو انني محتاجه ليه. عافاك عاوني، عافاك راني عييت، عافاك هادشي بزاف عليا. وحلاوة اللسان راه ماشي بزز، الراجل ماشي من المفروض عليه يدير معاك داكشي، ولكن بحلاوه اللسان وديما عافاك في فمكم، عافاك حبيبي، عافاك صايب ليا هادي، عافاك وجد ليا هادي، عافاك عاوني، عافاك تشهيت ماكلاتك، عافاك عاوني في الدراري لبسهم اولا غسلهم اولا ديهم اولا جيبهم. حاولوا ما امكن تكونوا الحلاحات، حاولوا ما امكن يكون لسانكم زوين، ما تكونوش لسان سليط عندكم، وحاولوا انكم تمشيو بالمودة والرحمة والحب. مازال ان شاء الله غادي ندير لكم des vidéos مفصلين على هذا الشيء كامل، على المعاناة مع الرجال، على مع الوليدات، مع كلشي، غير صبروا عليا. هنا كما كتشوفوا جيت ن partager معكم واحد ال partage اللي زوين بزاف، قنيطره اللي يلاه اكتشفتو حتى انايا، اللي هما واحد السيدة كتصايب les macarons غزالين البنات. حنا هنا في قنيطره عندنا الخصاص في هذا المجال ديال les macarons، ديال هاد les cookies هكا، des macarons prestige، ديال هاد تشيز كيك، ما تيكونوش عندنا زوينين، ما عندناش ناس متمكنين كيديروهم، راه كيتباعوا، ولكن ماشي داك الشيء اللي تقولي ان ناكل ماكارون، يعني داك المذاق ديال الماكارون راه كتلقاي غير الحلاوة ديك كضرك في سنانك وفي راسك. والحمد لله فرحت ملي لقيت هاد ال page، وهنا غادي نجلس ون partager معكم شنو خديت من عندها، ون partager معكم القصة كيفاش عرفت هاد السيدة وتقديت من عندها. Donc هنايا كما كتشوفوا خديت les macarons simples العاديين، وخديت des macarons prestige، وخديت les cookies، وخديت كدير حتى براونيز البنات، سوا كبير سوا صغيور، وخديت واحد تشيز كيك. انا حيت اول مرة ندوز la commande ما خديتش صراحة بزاف، قلت نجرب من كل حاجة، ندوق من هادي ومن هادي ومن هادي، وان شاء الله دابا تولي هي صراحة ال page المفضلة عندي. La page ديالهم هي Bake with Love، راه كاينين في الانستغرام Bake with Love، راه كاينين في قنيطره وكاينين حدا هانتوما ال rond-point بحال ديال المصب، ال rond-point ديال المصب الواد قبل بحال غادا الكابوتشينو، هي جات في ديك الطلعة بحال غادا La Velotte، كتطلعي ديك الطلعة بحال غادا La Velotte، عندهم تما واحد local زوين، كتشربي قهيوه، تاخدي الكوكيز ديالك، تشيز كيك، تاخدي les macarons، وكدير كذلك la livraison فين ما كنتي، كتصيفطوا لك حتى للدار. Donc نشارك معكم شنو خديت ونرجع عندكم. كنقول لكم مرة مرة ما فيها باس اختي نفرحوا وليداتنا. هنا خديت انايا cookies pistache، جوج ديال amande caramel وواحد شوكولا، هذا البراونيز، هذا تشيز كيك، هادو des macarons prestige واعرين، اول مرة صراحة كندوقهم. انا كما كتشوفوا دقت هادي عاد صورت، ما يمكنش نجي نصور بلا ما ندوقهم، حيت اول مرة غادي ندوقهم. راه بنان بنان، كيحمقوا. وهادو les macarons normal، هادو كيجيو هكا مخلطين على حساب انت اللي قولي انت باغا، كتهضري معاها وهي كتدير لك داكشي اختي اللي بغيتي كديرو. المهم l'essentiel خدمة زوينة نقية ياكو. ولا نجيكم في الهضرة اللي خلاني ندير لكم هذا ال partage. تخيلوا هذا ال partage واحد المتتبعه ديالي، انا نقلب الكاميرا ونهضر معاكم. Donc الزوينات ديالي كما كتشوفوا انا درت غير شالي وخرجت عندكم كما انا، ما ديتش هاد الحبيبة اختي المعتادة ديال كل شهر. Alors ماشي مشكل. شوفوا انا قلبت الكاميرا باش نهضر معكم ونتعاود معكم شوية ونقول لكم الاهمية ديال ال partage. راه والله العظيم الى ال partage ولا داير فينا خير. تخيلوا هاد السيدة هادي لقيت راسي راه كنعرفها ومعايا في groupe واتساب وانا ما عارفاهاش شنو كدير. Alors القصة ديالها شنو هي؟ ان واحد المتتبعه صيفطات لي على الصباح، والله العظيم انا باقا في الناموسيه ديالي، صيفطات لي سكينة سلام ça va سعداتكم بهذا الشيء عندكم في قنيطره بحال هكا، ومصيفطه لي واحد ال reel ديال هاد les macarons prestige. شنو جاوبتها؟ قلت لها الله يا اختي الله هادشي كيشهي ما كرهتش نفطر به دابا. قالت لي علاش اختي راه عندكم في قنيطره؟ انا ما صحابنيش راه كاين في قنيطره. Alors photo de profil ديال داك الانستغرام دخلت ليه تنشوف فيه تنقول هاد السيدة فين شايفاها هاد الفوتو هادي انا عندي في بالي. بقيت كنرجع رجع رجع شوية تنقول اويلي هاد la photo كنشوفها في واتساب. شنو كنلقى هذيك السيدة مولات les macarons عندنا في واتساب، هي ال admin ديال ال groupe ديال les mamans ديال ال classe ديال les classes في l'école ديال وليداتنا، حيت حنا هكا الامهات دايرين groupe في واتساب ديال وليداتنا كنضلوا نتحتو نتعاودوها كل وليداتو les devoirs نتوما عارفين. تخيلوا عمرها هضرت لينا على هادشي، ما كنعرفوهاش كدير هادشي. هي انا فاش بقيت نهضر معاها من بعد قلت لها علاش اختي حرام عليك حرمانه منك؟ قالت لي سكينة انا كنحشم ما نبغيش نفرض انني زعما عليكم، نتوما كتبقاو des mamans ديال ال classe ديال الهضرة ديال l'école، زعما ما كتبغيش تفرض خدمتها، ما كتبغيش تدير، مع العلم انها انسانه متمكنة غزاله خدمتها زوينة وباينه نقيقيه ومتيوله، وهي اصلا كدير les formations الناس. بالعكس انا قلت لها لا حشومه عليك، بالعكس قولي انك تديري شي حاجة زوينة. شوفوا راه اي واحد كيدير شي حاجة زوينة من حقك تبارطاجيها، شاركها مع الناس، خص يعرفوك الناس. راه كنمشيو ناخذوا غير حوايج حالتهم حاله. انا بعدا les macarons بحال دابا exemple مرجان فيما كنمشيو نتقداو غالي وغسان مع دايرينهم لنا في l'entrée، كيشوفوهم والو خصنا ناخذوا ديك 4 5 6 غير باش يذوقوا ديك الساعة تما، راه حالتهم حاله كتاكلها السكر. عرفتوا هاد les macarons هادو ما كتحسيش بعدا بالحلاوه وكتبني هادوك les ingrédients اللي لداخل والتعليكه. وانا تنقول الصراحة انا صريحه زوين انا راه الناس ديال اليوتيوب مازال ما حافظينيش، ولكن انستغرام حفظوني. انا راه بعيدة كل بعد على الاشهارات ونشكر وندير، لا راه انا نشكر لك واحد الحاجة انت تمشي تشريها بواحد الفلوس اللي ضربتي فيها تماره وعرقتي فيها، او لا راجلك عرق فيهم وتمشي ترميها هباء منثورا بشي حاجة خايبة، راه ما نقدرش. راه هادشي كيبقى تقليد عليها. بقاو تفرقوا بين الناس اللي كيبارطاجيو معاكم على اساس هذيك خدمتهم كياكلوا ويشربوا بها، وبين الناس اللي كيبارطاجيو معاكم بحب، يعني شي بلاصة زوينة ولا شي bon plan ولا شي ماكله زوينة تيبغيوكم انكم تشربوها حيت زوينة لكم. اي حاجة تحطها لكم السكينة ولا تشاركها معاكم بعينكم مغمضه، حيت تيبقى تقليد على كتافي. ما نقدرش نكذب عليكم ولا نتفلى عليكم من هنا فصاعدا في يوتيوب، حيت الناس اليوتيوب ما عارفينيش كما كنعاود نقولها. يلا تبداو تولفوا عليا، يلا تعرفوني، يلا تقدروا مع الفيديوهات توليو تعرفوني سكينة كي دايرة وكيف شنو كتسوى. راه الانسان الاحاسيس القلوبه كيحسوا، ولو تكوني ما تلاقينيش في الواقع، ولكن القلب كيحس واش هذا الانسان صادق ولا ماشي صادق. لهذا هذه هي القصة ديال هاد la maman هادي. ما كرهتش والله، ما كرهت كل مرة نجيب لكم partage، كل مرة نكتشف لكم بلاصة جديدة وانسان جديد اللي متمكن واللي زوين وخدمه زوينة ويستحق درهم الا حطيتوها تستحقها. انا هكا دايرة نيشان، عندي كحل ابيض زوين خايب وصافي. كذلك من ضمن الاشياء اللي غادي نركز عليهم وهي حاولي ما امكن تخلقي جو في دارك، حاولي ما امكن ولو بابسط الاشياء، ما تقولوش لي الماديات، ولو ابسط الاشياء، ابسط الاشياء البنات راه الوليدات والراجل كيفرحوا بهم وانت كذلك. كاين الا تجي هنا وتقول لي ما عنديش الكانه وراني جيت ندخل من الخدمة عيانه وراسي مطبوخ وما عنديش الوقت، غنقدر نقول لك انا في هذه اللحظة كنت اكفس منك، كنت ماشي عيانه اكثر من عيانه، ولكن غير ديك الفرحة ديال وليداتك وديال راجلك انك ديري واحد الطويبله وتجمعوا عليها وتضحكوا وتنشطوا وتفرحوا، راها كتنسيك الدنيا وما فيها. وهذه بحد ذاتها هي اللي تخليك تنساي تمارة الخدمة والشاف ديالك ولا صحاباتك ولا stress اللي في خدمتك ولا في دارك ولا. شوفي حاولي ما امكن تغلبي على داكشي اللي كتعيشي في حياتك بابسط الاشياء. وانا كنقولها ديما وارجع نقولها، الحب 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 ماشي غير مع الراجل، لا، الحب مع راسك، مع دارك. حبي دارك، حبي راسك، حبي وليداتك، غير ديك التعنيقه ديال وليداتك وداك الحب ديال وليداتك وريحه وليداتك راه تنسيك الدنيا وما فيها. ولا يرزق يا ربي كل محرومة من الذرية الصالحة باش تعرفني يعني اش كنهضر، حاسه بكم. حتى انا جربت الحرمان ديال الوليدات، وهنا كما كتشوفوا انا كنهضر علاش، حيت حنا العيالات خصنا نسمعوا الهضرة، راه مني وجبت شي حوايج تكون ما كنديرهمش، ولكن تجي صاحبتي تقول لي ديري ديري فعلي تركي، تلقى راسي كنديرهم بدون ما نحس. لهذا انا راه كندير مجهود باش كنهضر، ماشي كنهضر غير هكاك اولا من فراغ، كنهضر من تجارب، كنهضر من المنطق، كنهضر من بزاف الحويجات ينفعوكم في حياتكم. هنا درنا طويبله زوينة انا وغالي وغسان وردوان، جلسنا، ما نقولش لكم راه الحياة rose، هنا راه كاين صداع واجلس وارصه وعندك وضربني ودار ليا، ولكن راه هذيك هي حلاوتها. هنا كما كتشوفوا كان رضوان شي علينا ال cheminée، قلت ليه يديروا هكا نسخنوا شوية، وحيت باقي جديد خصكم كل مرة تبقاو تشعلوه. الناس اللي يلاه يديروا ال cheminée خصكم الايامات الاولى دابا ملي بدا يبرد الحال حاولوا ما امكن تشعلوه بزاف، كل ما شعل بزاف كل ما كيولف على هذاك الايثانول وكيعطيكم حتى السخونيه. هذا كجواب على البنات اللي كيسولوني في الانستغرام، راه هذا bio، يعني cheminée bio، كيخدم بالايثانول وكيعطي السخونيه وراه ما كيأثرش على التلفازه. هذا هو الجواب اللي كنت بغيت نقول لكم. وهنايا كما كتشوفوا انا علاش استغليت ندير طويبله زوينة، حيت انا عارفه الوليدات كيحماقوا على les macarons، واحنا براسنا انا ماماهم وكنحماق على les macarons، ولهذا استغليت درنا وقيته زوينة وجلسنا. وصراحة الله يحفظنا والله يحفظكم والله يحفظ لكم كل عزيز وغالي. ماشي سهلة، ماشي سهلة انك تحافظي على دارك وانك تخلقي الجو في دارك وترضي الخواطر، ماشي سهلة. ولكن انا معاك هنا باش كنعطيك طاقة زوينة، باش نقول لك راكي قاده وقدود، وباش نقول لك انك قاده ديري كلشي، انت راكي هي كلشي، راه المراة هي كلشي. كنتي فرحانة وناشطه كلشي فرحان وناشط، راه كنتي منكده ومكتئبه وحالتك حاله في الدار، الجو غادي يكون حالته حاله. زوينات ديالي. وبالنسبة للعشيوه، هي عشيوه سهلة مهله. انا ديما الشعار ديالي ساهل ماهل، ولكن البنه اختي البنه. هنا عندي des quiches كنديرهم، اغلبية كندير بزاف انا les quiches العشاء، كيجيوني ساهلين، واللي كيبقاو ليا كنصيفطهم هكا l'école مع الوليدات. تشوفوني دايرة شوية بالزايد، كنصيفطهم هكا الوليدات كيعجبوهم les quiches. الناس ديال قنيطره يسولوني منين كناخذهم، حيت الناس بزاف ما كيلقاوهم قاصحين. كناخذهم من La Velotte، عند واحد السيدة تما حدا pâtisserie انوال، كتبيعهم، تيجيو زويونين وباينه نقيقيه وزويونه. ما عنديش اختي الوقت اللي نصايب les quiches في الدار. الناس اللي عندهم الوقت يصايبوا la pâte يصايبوها. كنديرهم هنا، درتهم غير بكفيته، بصيله ديالك تشلضيها، تزيدي الكفيته، تزيدي العطريه، ربيع، تومه، عطريه ديالك. زدت هنا شوية الكروفيت، ال fromage mozzarella و l'appareil. L'appareil انا ما كنديرش فيها البيض، ما كتعجبنيش بالبيض. كندير كريمة ديال الطبخ، crème fraîche، وهذا ال fromage cheddar كندوبو مع la crème fraîche. كنزيد شوية الحليب، ملح، بزار، وشوية مايزينا، غير معلقه ديال المايزينا، وكندير l'appareil ديالي. هذه l'appareil ديالي انا، اختراعي، وكلشي تبارك الله اللي جربها كتعجبو وكتجي بنينه وصافي. وتما كندير شوية la crème fraîche والكاتشوب وصافي، وكنحط la farce ديالي، كندير l'appareil، ال fromage، حكيكات ديال الزعتر، وكندخلهم الفران وكيجيو بنان وساهلين. وهنا غادي نقول لكم ما سخيتش بكم، نتلاقاو ان شاء الله فيديو ماجي ان شاء الله. هنا نهاية الفيديو ديالنا وصلات. نتمنى يا ربي هاد la vidéo، هاد الكلام كامل اللي خرجت من اعماق قلبي معكم، والنصائح اللي عطيتكم كاختكم، كبحال كنهضر مع نفسي، ان شاء الله ديروا بهم. ان شاء الله يا ربي يعيشكم في سعادة وطمانينة وراحه. يا ربي يحفظني ويحفظكم، يا ربي سهل اموري واموركم، ويا ربي يرزقني ويرزقكم من حيث لا تحتسبون. وهنا من ضمن النصائح كذلك واحد النصيحة صغيرة اللي غادي تنفعكم ان شاء الله وتلقاو الفرق، وهي من بعد ما كتنعس انا وليداتي، نغسل وجهي، ندير les soins، نحك فمي، صافي كنهبط نشد الفيلم ديالي. انا هنا متبعة الخائن ومتبعه كذلك ستيليتو، متبعة جوج مسلسلات. من ضمن اللحظات اللي كيعجبوني انني نجلس مع راسي ونتفرج ونعطي الوقت لراسي من ديك 24 ساعة ديال جري عليا نجري عليك. راه البنات كتحسوا بدور كبير في نهاركم، ديك السويعه اللي كتجلسي مع راسك وترتاحي وتصنتي لعظامك. وهنا نقول لكم نتلاقاو في فيديو ماجي ان شاء الله. بسلامه عليكم.